السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خواتاتي المهمات ديالي صحاباتي. بغيت نقدم لكم اليوم واحد الوصفة اللي هي زوينة بزاف على قبل الدراري كيضربهم لينا البرد وكيبداو يكحبوا بزاف. وولدي انا مرض ليا وخديت ليه السيرو وما دار ليه حتى شي حاجه، واليوم اكتشفت بان هذا المكون اللي هو بسيط بزاف ورخيص، اللي هو كيدير غير 120 ولا 100 ريال، ودرتو ليه ولا لاباس عليه. كتشديه كدهنيه في يديك وكدهني ليه به الصدر ديالو مزيان وكدهني ليه به ظهره مزيان وكتهبطي ليه حويجاته وكينعس. كديريه ليه في الليل وكيولي لاباس عليه، ما كيبقاش يكحب نهائيا. انا ما كنتش عارفه هذا المكون، قالت لي غير الاستاذه ديال ولدي، قلت لي راه مريض وكتشوفوا كيكحب في المدرسه. وخديت ليه السيروم ما دار ليه حتى شي حاجه، خديت ليه انتيبيوتيك ومع ذلك بقى كيكحب. وملي درت ليه هاد فازلين اللي هي رخيصه بزاف، ولكن المكون ديالها والمفعول ديالها زوين بزاف، وكنتمنى اللي شافتها تجربها، اللي عندها شي وليد فيه الكحبه ولا شي حد كبير ديرو، راه زوين بزاف بزاف. وشكرا.